Je take un pote. Hey Walbi, tu te rappelles de moi? On a pêché ensemble le thon. C'est en Algérie, c'était en Algérie. Ouais. Ouais, un poteau qui s'appelle, ah bah, c'était bien. Après mon entraînement, أنا j'étais un homme que j'avais beaucoup de courage وما كنتش نخاف حتى من حاجة، نخاف غير من الله تعالى ووالديا اللي غضبوا عليا. رجعت champion de Belgique deux fois في الكيك بوكسينغ full contact. فوندام قلت لك جا عندي الوهران en 86 وفوت هنا معايا 24 jours في هذا المنزل، في هذا الدار هذه اللي هنا تاع الشيبانيه تاعي. جا هو والزوجة تاعه وواحد صاحبنا était l'entraîneur تاعنا تاع ال musculation préparateur physique. هادي le premier jour اللي راح les États-Unis، ومين جا pour les vacances عند والديه هنا جا شافني. هادي الدار اللي كنت كاريها انا نسكن فيها، راهي في التصويره الاخرى في ال premier étage. هنا انا كنت كاري هنا، هذا البيت تاعي هنا كنت كاري premier étage. جا شافني هنايا وقال لي ça y est راني tout ça va bien, tout marche bien، راني طيطت les كنونيس في ماريكان. هذه كذلك تصويره ثاني نهار اللي جا عندي وعرضني باش نروحو نتعشوا انا وياه في الليل، زعما من الى راح الماريكان ونجح وكاع، قال لي je t'offrir un dîner. هيا ورحت معاه وتعشينا وبصرنا والحمد لله. كان بروسلي، كان روكي، سيلفستر ستالون، وكان الامريكان اخر comment on appelle تشاك نوريس في les affiches. قال لي وابي tu sais هادو كاع مازال نطير انا les images تاعهم وتشوفني. انا قلت واه فوندام، قلت لا tu peux pas arriver à ستالون، parce que انا c'était l'idole تاع ستالون، نبغي بزاف ستالون parce que كاع يقولوا لي تشبه له والله اعلم. هيا قلت له، قال لي مازال tu verras un jour هادو كاع يطيروا، و c'était vrai avec le temps التصاوير كاع طاروا ولاو غير تصاويره. كنت قادر نروح وندير شي صوالح كبار، ولكن je ne regrette pas. هنا راني في الجزائر très heureux، على heureux الحمد لله يا رب اللي وفقني ودرت دويره ودرت زوجه ودرت وليدات، وراني تبليسيت pendant une année à l'hôpital grâce à mes enfants اللي قاموا بيا. آمين.